السلام عليكم الخوت، كيصبحتوا لاباس عليكم؟ ايوا اليوم ان شاء الله تعالى كرمنا الله تعالى بواحد الزيارة لواحد الحبيب هنايا في الواد، كيدير الحجامة ما شاء الله. وكيف ما عودتكم يعني نعطيكم غير داكشي الزوين. اليوم راه حنا في الضيافة ديال هذا الاخ هذا كيدير الحجامة، في حقه كرمنا. ورسالة لجميع الاصدقاء اللي عندنا الحمد لله في الصفحة، لا داخل الوطن ولا خارج ارض الوطن. العنوان الكوميساريه ديال شارع بن الهيثم، الزنقة اللي قبل منها. انا غنحط لكم ان شاء الله l'adresse وغنحط لكم حتى localisation. هنا كاين واحد المسجد، ها هو، والاخ ها هو راه قبالته، ها هو الاخ ديالنا السي يوسف نعينيعه. مرحبا بكم. الحقيقة حجامة رائعة، انا كندير الحجامة دائما كيف ما كتعرفوا، ولكن اليوم في حق هذا الاخ هذا كرمنا. نطلب الله تعالى الله ينزل الشفاء على يديه. اللهم سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. تبارك الله عليك السي يوسف، الله يحفظك.